بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك
وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام اللهم ارزقنا تقواك وجعلنا نخشاك كأننا نراك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام
والإكرام. اللهم ارزقنا تقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك. يا ذا الجلال والإكرام.